عبد الله ابن فاطمة الخليفي كما جاء في الحكم. راه حبيبو عمي الله يرحمه، راه حبيبو، راه هو عنده 50% هنايا. هذا السيد هذا عمي ما كيولدش، وهذا السيد عنده 50%. الوالدة ديالو ورثت معنا 50%، هي الاولى. وعاد زيد القاصرين 7. اذا هادو هما اللي عندهم اغلبيه، وكيقولوا هاد الناس ما كاينينش، كاين فيهم. وهاد الناس هادو راه حبيبو هذاك الخليفة محمد البشير صاحب المحل، الله يرحمه السعيد. اذا تكلمنا وانا بالنيابة على السي احمد اللي كيشكوا في الهوية ديالو، راه كنقول على انه السي احمد الخليفي راه واحد من ابن عماماته، وراه وارث شرعي حتى هو، وعنده الحق كما لينا الحق حنايا، حتى هو عنده الحق، هو عنده الالمام بهذا الملف هذا، وعطينا له واحد التفويض جامع مانع باش يقوم المقام ديالنا وكيمثلنا امام السلطات. فهو الا هضر راه كيهضر بالنيابة علينا وعلى نفسه شخصيا. وهذا الانسان ما يشككش في الهوية ديال واحد اخر، ولا يمشي يقوي ويستقوي طرف على طرف واحد اخر. حنا ان شاء الله الرحمن الرحيم هادو اللي نشكوا في الهوية ديالنا حنايا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نتابعوهم قضائيا. لا، وهذه حرب لا هوى فيها، هذه حرب، انا كنقول هذه حرب لا هوى فيها، يعلقوا علينا، هذه حرب لا هوى فيها. حنا مجرمين، حنا كذا، وحنا مشينا للحبس وكذا، راه غنتابعوهم هما بقضاء. هذا هو اللي كاين. واش ابن الكلاله عنده اخت ولا الكلاله عنده اخت وعندها ابناء ديالها وعقد الاراثه ويشكوا فيها ويشكوا في النسب ديالنا؟ حاله مدنية عاد اراثه بعدا، هذه اختو فاطمة الخليفي. وانتينا عاد حاله مدنية، ماشي حتى بنت الامس، انتينا عاد بنت اليوم. الا جينا قلنا لك غا هو سميتو الجد الاول ديالو ولا الثاني ولا الثالث ما تتعرفيش. الامان واحد سميتها قناة الامان كتعلق علينا وتسبينا، ماشي حشومه باش تسبنا، وهي الله بنت البارح هي كتعرفنا شكون حنا، ما كاين مشكل. الوقت اللي مات المرحوم حنا تجمعنا على الثروة بحال الدياب. شوف السي حشومه، اليوم الافواه انتوما اللي دياب، انتوما اللي الفريسه ديتو ديال المحاجر.